نحن هنا الآن عند كثيب الحنان. هذا الكثيب أحد المعالم المشهورة في غزوة بدر. هذا الكثيب معلم من معالم غزوة بدر، ويمتد هذا الكثيب بشكل كبير كما نراه. وهنا جبل العقنقل. أمام كثيب الحنان أو كثيب الحنان. وكما نرى هؤلاء الناس يصعدون على الجبال. ما شاء الله، هؤلاء فوق وصلوا القمة. ما شاء الله ما شاء الله. بدر معالم ومواقع كبيرة.